السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أهلا بيكم في حلقة جديدة من كورة مع الأزوري. كل عام وانتم طيبين. شهر كريم، شهر خير، شهر فضيل. أوصيكم وأوصي نفسي بالعبادة. لازم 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 الشهر ده شهر واحد بس في السنة. لازم قبل ما نتكلم في الكورة والكلام ده كده العبادة في هذا الشهر. يعني لازم ما تفكرش في اي حاجه تانية غير العباده. واحد يقول لك الشغل ومش الشغل والكلام ده، طبعا الشغل اللي ما تسيبوش شغلك وحياتك، انما العباده في الشهر ده مهمه جدا جدا جدا، لان الشهر ده شهر فضيل، شهر كريم، شهر فيه خير. شهر رمضان الذي انزل فيه القران هدى للناس. فده الشهر ده لازم الواحد يستغله. شهر عباده، شهر عباده. نخش بقى على الكوره. امبارح الزمالك عمل حاجة غير طبيعية. يعني تقول لي الزمالك ده، يعني الزمالك نادي غريب، يعني نادي عجيب، نادي عجيب. زمالك ضد المنطق، زمالك ضد اي معادلات، زمالك ضد اي حاجة. شيء غير طبيعي اللي نادي الزمالك بيعمله ده. يعني مش عارف اقول ايه. يعني حاجة غير طبيعية. يعني نادي الزمالك ده اصابات، مشاكل، ازمات، قضايا ايقاف، فسخ تعاقدات مع لعيبه، غرامات من الفيفا، افلاس، سحب ارض، بيع لاعبين، بيلعب بناشئين ويتصدر الدوري. في حد مش ممكن اي نادي في العالم يمر بالظروف اللي الزمالك بيمر بيها دي ويتصدر دوري. استحاله. في اي فريق في العالم، وفي اي دوري في العالم، استحاله اي فرقه تمر بالازمات دي كلها والحاجات اللي الزمالك بيمر بيها دي ويقول لك هتصدر دوري. اتحدى اي حد يقول لي من يعني بعد الزمالك مر واحنا في الموسم ده، يقول لي يصدق ان الزمالك ممكن يتصدر الدوري. استحالة. اي حد يسأل اي حد، انا عندي كده ان الزمالك اخر الدوري خلاص، مش عايزين حاجة. كنت بسأل نفسي يعني المؤامرات دي ضد الزمالك دي، انت عايز ايه تاني؟ عايز تعمل مع الزمالك ايه تاني؟ يعني الزمالك عايز تعمل مع الزمالك ايه تاني؟ يعني حاجة غير طبيعية. حاجة يعني كل اي حاجة ضده. كل الناس بتحارب الزمالك. اتحاد كورة بيحارب الزمالك، دولة بتسحب منه أرض بتحارب الزمالك، لاعبين عقودهم منتهية، ولا لاعبين مشوا من الزمالك ورفعوا قضايا. مفيش حد، مفيش حاجة مع الزمالك خالص. مفيش حد مع الزمالك خالص إلا جماهيره. جماهيره، لا، الله سبحانه وتعالى الأول وبعد كده جماهيره اللي واقفين مع الزمالك بس. مفيش حاجة. أصل أي حد يتخيل إن ده يحصل. مفيش حد يتخيل إن ده يحصل أبدا. وما تقوليش بقى مش عارف ايه والظروف الاخرى، لا، مفيش حاجه اسمها كده. اي حد في اول الموسم بيقول لك البيراميدز والاهلي هم اللي كانوا بيقولوا، مش احنا. الاعلام المضلل، الاعلام الاحمر المضلل ده هو اللي كان بيقول الاهلي وبيراميدز، مفيش زمالك خلاص، مفيش زمالك. هم اللي كانوا بيقولوا كده، ان مفيش زمالك. اعلام احمر فاسد مضلل في منظومه فاسده بتساعده من كل حاجه، بتساعده في كل حاجه، ويرتب كل حاجه لمصلحته. الاهلي خرج من الكاس، يبقى لازم الزمالك يخرج من الكاس. محدش يقنعني ان الزمالك خرج من الكاس كده، لا. الزمالك خرج من الكاس مدبر، خروج مدبر بفعل فاعل. الزمالك خرج من الكاس علشان الاهلي خرج من الكاس. محدش يقول لي حاجه غير كده، لان ماشيه باينه قوي، باينه انها متدبره، وباينه ان في حد عايز يخرج الزمالك من البطولات، عايز يوقع الزمالك، مفيش. يعني يعني زي ما بيقول ايه، لا، يعني يقول لك ايه، ده هو مش ناقص، لا، اقضى عليه خالص يا ده يا عم. طب ما تسيبه في حاله. مفيش مفيش، مش عايزين يسيبوه في حاله خالص لما يكون. بس سبحان الله تلاقي العمليه. يعني اقول يا ربي، طب ربنا هيعوضنا ازاي بموضوع الكاس ده؟ يعني انا مش فاهم.
اتظلمنا جامد في ماتش الكاس مع بعض. يعني ممكن يكون في اخطاء، ماشي، في اخطاء فنيه، في اخطاء، بس في حاجه ضدك، في حاجه بتتدبر ضدك وباينه واضحه، ومجلس اداره ساكت. ده ايه ده ايه السلبيه بتاعت مجلس الاداره دي؟ دي حاجه عجيبه جدا. مش عارف، بس انا بقول لهم اهو، من دلوقتي باقي 3 مطوشه، 3 مطوشه دول عينك على الاهلي وعلى بيراميدز وعلى النانوس التاني بتاع الاهلي ده، بتاع الاهلي به ده، سيراميكا ده، وزد ده بتاع امبارح اللي الزمالك لعبه امبارح. الاهلي جيم، يعني انا اللي قلت الكلام ده من زمان، من زمان. السيراميكا وزد ومودرن، ال3 فرق دول، اهلي به وجيم ودال عادي، يعني مش فارقه. كل دول بيلعبوا في مصلحه الاهلي، مش فارق معاهم حاجه. اهم حاجه عندهم الاهلي، اهم حاجه عندهم الاهلي بس. الاهلي خرج من الكاس يبقى الزمالك يخرج من الكاس. لا مش، لا هو الزمالك لازم يخرج من الكاس. لا مش بيراميدز اللي جاي لك وهيطحنك. لا، لا الزمالك هو اللي يخرج من الكاس، ملهمش دعوه. لا، لازم ادبر له، لازم احط له مطوشه، لازم اتعبه، لازم. هو في عداله بتقول ان فرقه تلعب 3 مطوشه في اسبوع، وفرقه مريحه 10 ايام تلعبها في الكاس؟ ده عداله؟ ده منطق؟ ما تقوليش هي بطولتك كده ومش هي بطولتك، لا يا حبيبي، لا. اشمعنى يعني الماتش الكاس ده اللي اتحشر كده في النص؟ يعني ليه ما يتلعب في اي حاجه؟ هات لي الماتش المؤجل بتاع الدوري ولعبه لي. اشمعنى الكاس؟ عشان عايزين يخرجوا الزمالك، عايزين يخرجوا الزمالك من الكاس. المهم امبارح كل حاجه تحصل عشان الزمالك يتصدر الدوري، اللي اسمه سيراميكا ده يتعادل في اخر 5 6 دقايق من المباراه ويجي له بلانتي ويضيعه. ربنا ما بيتعاندش، ربنا سبحانه وتعالى ما بيتعاندش ابدا، ابدا. يعني يعني كل اللي انا حكيته لكم ده يخلي المنطق يقول ان ما في الزمالك ده، ما فيش، ما ينفعش يكمل، ما ينفعش فرقه فيها كل المشاكل دي وتكمل، ما ينفعش. المهم نخش على الماتش بتاع امبارح. زي ما انا قلت وطلعت، احنا بنلعب، انا بتكلم هنا فني، فني ماليش دعوه بحاجه، فني. وزي ما اتفقت معاكم ان انا ما بسمعش العالم دي خالص، اللي هي العالم اللي عندنا دي انا ما بسمعهاش. انا بسمع حاجات، تحليلات اخرى غير اللي عندنا دول، لان اللي عندنا دول موجهين، موجهين. شوف الطيار ماشي ازاي وانا امشي معاه. انما يقول الحق والعدل، لا، ما يقولش حق وعدل. نخش بس امبارح معتمد جمال بيعمل مع الزمالك مغامره يا جماعه. يعني معتمد جمال ده بيعمل مع الزمالك مغامره. هو امبارح نزل بتشكيل، طبعا انا بقول ده طول عمر، يعني من ساعه ما طلعت وانا بقول الفرق الكبيره الجماهيريه لازم تلعب بخطط تكسبها، خطط هجوميه تكسبها. يعني خطه 4-3-3، الخطه الاحدث، خطه اللي انا بقول عليها دلوقتي 3-4-2-1. الخطط دي الخطط دلوقتي، يعني الخطط دي هي الفرق الكبيره لازم تلعب بيها. لازم تلعب بفرودين. انت تظبط خطتك ان انت تلعب بفرودين، تلعب بفرود واحد، تلعب بفرود وتحتيه فرودين، او تحتيه بلاي ميكر وفرود كده. يعني امبارح دايما كنت بنادي الخطه بتاعت 4-3-3، لازم الفرق الكبيره تلعب ايا كان. الخطه الام انا بعتبرها الخطه الام للفرق الكبيره 4-3-3 بانواعها بقى وتشكيلاتها بقى وتقسيماتها في الملعب، ايا ما كانت. ان الخطه الاساسيه لاي فرقه كبيره 4-3-3. امبارح معتمد جمال لعب 4-3-1-2، وهي دي الخطه المثلى لنادي الزمالك علشان فريق كبير، والخطه المثلى للنادي المصري عشان فريق كبير وجماهيري لازم تنزل تلعب عشان تكسب. لعب المهدي وبعد كده جابر يمين، واسماعيل وعبد المجيد وبنتايج.
بعد كده شحاتة السعيد، محمد السيد. وافتكرهم اول واحد اتكلم في مصر كلها عن محمد السيد انا، في لو أول لما نزل في ماتش السوبر السنة اللي فاتت، اللي كان بعد السوبر الافريقي، السوبر المصري. ولو تفتكروا انا قلت عن محمد السيد ده، الفيديو موجود وروحوا شوفوه. التلاتة اللي قدام بزيرة، بعد كده منسي والشريف. بس انا بقى كنت ايه بقى يعني عبد الله السعيد ما عادش دلوقتي الماتشات الكبيره دي، ما عادش ياخدها من اولها، غلط غلط. وكان شريف ده هينزل مكانه الدباغ. هم دول الاثنين العنصرين دول اللي انا مختلف مع معتمد عليهم. عبد الله السعيد ما ينزلش من ماتش كبير كده، يعني ماتش مش كبير، ماتش تنافسي قوي، فرقه بت بتنافس معاك، بتعافر معاك، عايزه قويه، عايزه تخليك يعني تعطل في السكه. هتقابل زد، هتقابل مودرن، هتقابل سيراميكا، دول كل الفرق دي كلها عايزاك تعطل. ما بتلعبكش تنافس كوره، لا، عايزاك تعطل عشان النانوس بس. هو كده. فلازم كان عبد الله السعيد ما يلعبش الماتشات دي من اولها. ممكن تنزله اخر نص ساعه، تنزله اخر تلت ساعه، تحطه جنبك على الدكه يحصل حاجه كده، ورقه معاك كده. وشريف ده لازم، مش عارف، ينضبط تكتيكيا شويه، لان هو يعني مش عارف، هو في حاجه كده فيه مش مظبوط. هو يعني لازم يبقى فيه عنده غيره شويه او حميه شويه او ينضبط تكتيكيا شويه. المهم، فالخطه دي حجمت زد، حجمته جامد جدا، بالرغم من الاخطاء الدفاعيه الفادحه بتاعه الكابتن الكبير حسام عبد المجيد. فلازم وبعدين التحضير من تحت ده، مش عايز انا يا سيدي التحضير من تحت ده، وجع القلب ده، وجع القلب بتاع التحضير من تحت ده بلاش منه خالص يا عم. العب، خلي يلعب ضربة مرمى على طول. ملهاش لازمة والله، حرقة الدم والنرف وال وال والتوتر اللي كان فيه جماهير الزمالك امبارح بسبب التحضير من تحت. مش عايزه يا سيدي التحضير من تحت ده خالص، لانه ما ينفعش معاك، ما ينفعش معاك التحضير من تحت ده. ما ينفعش لعيبتك ما تعرفش تحضر من تحت، عندهم لا مبالاة. فلازم لازم حاجتين: التحضير من تحت ده يتلغي خالص خالص خالص. الماتشات الجايه مهمه جدا جدا جدا. لو تفتكرهم انا لما قلت الدور الاول ده هو الدوري، هو اللي هيحسم الدوري، اللي هيطلع فوق يبقى متصدر الدوري في الدور الاول، يعتبر بنسبه 70 80% اخر الدوري. الا اذا بقى حصلت اشياء اخرى احنا كلنا عارفينها طبعا، التحكيم، اتحاد الكرة يطلع لك كده يعمل لك فيلم، اي حاجة، اي لعبكة، اي حاجة هتلاقي، اي لعبكة كده ممكن تحصل يعني. ف كان شغال كويس امبارح جدا معتمد جمال. ويعني مثلا يعني كان مكان السعيد ده، كان مين متوقعه؟ مين كان ممكن ينزل؟ فتوح. كان ممكن ينزل فتوح، ومكان شريف كان ممكن ينزل دباغ. يبقى انت كده ضغطت الفرقه دي خالص خالص. انا ده رايي في التشكيل، ان عبد الله السعيد ما يبداش وشريف ده يبقى مكانه الدباغ. انت بقى تلعب بفرودين زي ما احنا، هو شريف فرود بس تحس امبارح انه هو يعني الدباغ احسن منه، لكن لازم الدباغ ينزل. وبعدين بزيرة ده لما لعب بقى لاعب حر كده بقى احسن بكتير. اصل في ناس يعني المواقع التعبانه دي، والناس اللي انا بقول الناس دي ما تتكلمش في الكوره. الناس اللي عيال الصحفيين دول والناس اللي هي طالعه تتكلم، هم شكلهم اصلا ما نزلش المستطيل الاخضر. يعني تسمعوا، اول ما تسمعوا يتكلم فني، يا عم هات خبر، هات مش عارف ايه، هات اي حاجه، انما تتكلم فني ما تتكلمش فني عشان الواحد بيتعب كده والضغط يعلى عليه. فكان لازم
بدليل ان الدباغ لما نزل امبارح عمل شغل رهيب، فتوح لما نزل امبارح عمل شغل رهيب. فكان كده من الاول، وتخلص ماتشك، تخلص ماتشك وتستريح خلاص. المهم، ناصر منسي لعيب مش طبيعي، لعيب مش طبيعي، بيوزع هدايا، بيقاتل على كل كورة، بيتحرك في كل حتة، لعيب بيموت نفسه. لعيب زي ده انا مبسوط جدا ما خرجش من الملعب امبارح، ما يخرجش من الملعب خالص، ولا هو ولا بزيرة. تخلص ماتشك، تفرق سكور، اخرجه بقى واريحه. انما الاثنين لعيبه دول ما يخرجوش. انا كنت ضد خروج بزيرة امبارح خالص، ما يخرجش ولا بزيرة ولا ناصر منسي، ما يخرجوش من الملعب. ف ناصر منسي، كابتن حسام حسن، ناصر منسي يا باشا، بس نظرة كده. تشكيلة كانت رائعة وخطة رائعة من معتمد جمال. ف زي ما قلت، زمالك ضد المنطق، ضد كل حاجة، ضد الطبيعة أصلا. يعني زمالك ضد الطبيعة، محدش يتخيل اللي حصل امبارح ده خالص. فربنا كده يكرم الزمالك كده ويوفقه ان شاء الله الماتشات الجايه. والماتشات الجايه مهمه جدا جدا. هتكلم كده بس عن الماتشات الجايه بالنسبه للفرق، المصري والزمالك، بس بعد ما نخش على المصري. هنخش على المصري. المصري السنه دي مش عارف، من بعد ما رجعنا من بطوله افريقيا مفيش حظ ولا توفيق واقف مع المصري. المصري النهارده لازم يطحن مودرن دي، لازم يطحنها ويستغل الفرصه دي. فرصه جت للنادي المصري. زد اتغلب، سيراميكا اتعادل. لما انت لازم تقرب، هو المصري عشان يخش المربع الذهبي، هو العائق اللي قدام ده سيراميكا. انت المفروض تستغل بقى الموقف ده. ازاي انت تطحن مودرن ده النهارده؟ المصري آه اللهم صل عليك يا نبي، عايز شويه توفيق وحظ، لان الصراحه الكوكي ماشي ممتاز. الكوكي ماشي ممتاز جدا مع النادي المصري. محدش يقول لي في حاجه في الكوره اسمها توفيق وعدم توفيق. في حاجه اسمها توفيق وعدم توفيق في الكوره. خلاص، المصري لعب، الخطه كويسه، اللعيبه نزلت، مفيش توفيق. خلاص هنعمل ايه؟ تعادل. من مصر تعادل اخر 3 ماتشات في الدوري، وده مش طبيعي طبعا. يعني المصري تعادل اخر 3 ماتشات مع زد ومع دجله ومع المقاولين، مع ان المصري كان مسيطر في ال3 ماتشات دول، مسيطر جدا بفارق جامد. يعني ممكن التحليلات على المواقع الرياضيه المحترمه مديه المصري في كل ال3 ماتشات دول فوق ال 75%، فوق ال 75%. المصري اخد استحواذ في ال3 ماتشات وتعادل. هو ده اللي انا بتكلم عليه، في توفيق وعدم توفيق في الكوره. مفيش حاجه اسمها لا هي عافيه المكسب زي النانوس ده. لا، مش عافيه الكوره، مش عافيه الرياضه، مش عافيه. الرياضه فيها تنافس شريف، الرياضه فيها اخلاق، ادب مع المنافس، اخلاق مع المنافس. مش جمهور يقعد يشتم فرقه، يشتم بلد. يشتموا الاسماعيلي ليه؟ انا عايز افهم، بيشتموا الاسماعيليه والاسماعيلي ليه؟ دخلنا في موضوع تاني وسيبنا الكوره وسيبنا عشان فرقه، عشان جمهور زي ده يشتم الاسماعيلي مطوشه. يجي الجيش الملكي يبهدلوا الجمهور بتاعه، يشتموا لعيبته ويشتموا كل يعني حاجه غير طبيعيه. الناس دي لازم تنضبط نفسيا وتعرف ان دي رياضه، تعرف ان دي رياضه. نخش على مصر تاني. فلازم النهارده المصري ده يطحن مودرن، لازم يستغل الفرصه، لازم نستغل الفرصه. المصري باقيله 4 ماتشات، ال4 ماتشات دول ب 12 بونت، دمار. انا اضمن للمصري لو اخذ ال 12 بونت دول هيخش المربع ده، لان سيراميكا ده هيقع خلاص. سيراميكا ده واقع. ماشي، باقي لك مودرن، باقي لك انبي، باقي لك اسماعيلي، باقي لك الجونه. ال4 ماتشات دول لازم تاخد ال 12 بونت بتوعهم. فدي فرصه للنادي المصري
لازم يستغلها ويطحن مودرن ويقرب من المربع الذهبي، لازم. ف المصري خلص افريقيا خلاص، فمفيش حاجه اسمها روتيشن والكلام دون، خلاص صعدنا الحمد لله دور الثمانيه وخلاص. فتلعب الماتشات الجايه دي بقى بالفول تيم بتاعك، احسن لعيبه عندك تنزلها، تلعب باحسن خطه. انا واثق في الكوكي، لان راجل مدير فني، مدير فني. فلازم ان شاء الله النهارده المصري يخلص الماتش باذن الله. مجدي خليل صديقي العزيز، صباحك فل. ان شاء الله المصري يفوز يا كابتن، ان شاء الله النهارده يا كابتن مجدي، ان شاء الله. فالنهارده لازم المصري يلعب باللعيبه اللي تكسبه، وانا واثق في الكلام ده، ان كوكي هيلعب بالفرقه الفول تيم بتاعه، الفرقه اللي عايز يكسب لازم النهارده. ولازم الجمهور منهم لله بقى، منهم لله اللي بيخلوا الناس تسافر مسافات طويله كده وهدوا لنا الاستاد، ربنا ينتقم منهم. المهم النهارده طبعا دغموم هيغيب عشان تراكم بطاقات الانذارات، وطبعا الساعي راجع، باهر مصاب، ومش عارف صبحي ماله، هل صبحي ده موجود ولا مش موجود، مش مهم. فالنهارده وبعدين النهارده الماتش ده يعني ابعد اللعيبه شويه الصغيرين دول، ابعدهم شويه، يعني زي ما معتمد جمال عمل النهارده، بعد العيال الشباب شويه لغايه لما عمر جابر مثلا تعب قام منزل محمد ابراهيم. ف لازم النهارده الفول تيم بتاع المصري. انا رايي التشكيل النهارده: العراقي، هاشم، العش، السعداوي. لو السعداوي ايمن منصور اجهز منه، احمد ايمن منصور اجهز، احمد ايمن منصور يركب في المنطقه دي، في الباك دي. لو السعداوي جاهز ينزل يلعب. لو احمد ايمن منصور هو الاجهز، يبقى احمد ايمن منصور يجهز. طبعا رجع لنا ال... من اول الموسم وانا بتكلم، مخلوف احسن لاعب قبل الاصابه، احسن لاعب خط وسط في الدوري المصري، يدافع، يهاجم، يستخلص الكوره، يلعب تمريرات، يعمل اسيستات، لعيب متكامل بعد الاصابه، ربنا يعافيه ويشفيه. ورجع لنا، انا لازم العب بيه النهارده، لازم. ومغيشه ده يترمى البحر اهو عندنا، لعيب عادي خالص، لعيب ولا مفيش. وبعدين 100 مره بقول، لو اللاعب المحترف مش احسن من اللي عندك ما تجيبوش. لعيب المحترف لو مش هيضيف احسن من اللي عندك، لازم يبقى احسن من اللي عندك. امال انا بدفع فيه فلوس ليه؟ لو مش احسن من اللي عندك ما تجيبوش يا بيه، احنا مش ناقصين حرق الدم، مش ناقصين حرق الدم. فمخلوف والساعي وحماده النهارده، 3 اللي في النص. اللي قدام بقى، ها، دغمون مش موجود، يبقى مين اللي ينزل؟ يا ميدو جابر يا حسن علي، هم يا ميدو جابر يا حسن علي، مفيش غيرهم. لا جهاز ينزل. وقدام طبعا زي ما انا بقول، لازم الفرقه الكبيره تلعب في الودين، لازم 2 فراوده سترايكر، كريم بامبو، صلاح محسن. النهارده المصري يكسب بكل سهوله لو لعب بالتشكيله دي. بس التركيز مهم زي ما انا بقول، الانضباط التكتيكي مهم جدا، الانضباط النفسي مهم جدا. اعرف انا واقف ازاي، اعرف اعمل ايه، لازم اكون محضر نفسي. انا بستلم الكوره عارف هعمل بيها ايه. مهم جدا الكلام ده جدا. فلازم المصري النهارده بعون الله يكسب مودرن علشان يستغل الفرصه ويبعد، يخش بقى في السبع الكبار، لا هم اخر 3 ماتشات. ف ان شاء الله النهارده المصري يلعب فريق، يلعب ماتش كويس. ومودرن ده معروف ان هم فرق بتلعب على الهجمه المرتده، 3/4 الفرق دي بتلعب على الهجمه المرتده. لما يلاقي فرقه جماهيريه وفرقه قويه وكده يلعبوا على الهجمه المرتده. فانا بقى اخلص المطوشه دي، اخلصها ده على طول. الماتش اللي قدامي اللي انا استغل الفرصه فيه لازم اكسب، لازم اخلص واجيب جون واثنين وثلاثه عشان استريح. نخش بقى يعني مثلا الاربعه اللي فوق، مثلا اللي اسمه سيراميكا ده باقي له دجله، عشان كده بقول لك لازم المصري يستغل الفرصه. باقي له دجله، باقي له البنك الاهلي، باقي له طلائع الجيش.
هيتغلب او يتعادل في الثلاث ماتشات دول، وانا اهو وانت اهو، انا اهو وانت اهو. يعني بالكتير ممكن ياخد مثلا بالكتير قوي 4 بونت من الثلاث ماتشات دول، مش هيزيد عن كده. والاهلي باقي له زد المقاولين طلائع الجيش، ان شاء الله يعطل فيهم، مع ان زد ده انا ما اتوقعش يعني، الا اذا حصلت بقى ما حاجه كده من عند ربنا سبحانه وتعالى، لان زد ده تبع الاهلي، معروف فرق كذا فرقه. زد مودرن زي ما انا قلت، الجونه عادي، يعني الفرقه دي كلها تبع الاهلي معروفه. ف الاهلي هيقابل زد مقاولين طلائع، ان شاء الله يعطل فيهم. بيراميدز باقي له زمالك، حرس حدود، بنك اهلي. طبعا يبعد عننا بيراميدز ده، يبعد عن الزمالك، سيبه وهو متقطع كده يعني، الزمالك مش ناقص. فالزمالك والحرس وبنك الاهلي، اعتقد ان يعني لو بيراميدز هياخد الدوري هيكسب الزمالك، لو الزمالك هياخد الدوري هيكسب بيراميدز. التعادل ما ينفعش، انا اهو يخسر يكسب. انا كزملكاوي مثلا يخسر يكسب، ما عنديش حاجه تانية، يخسر يكسب. انا العب على المكسب على طول، والخساره زي ما التعادل زي الخساره، فانا لازم العب على المكسب. تاني حاجه الزمالك بقى له ايه؟ بيراميدز، اتحاد، انبي، 3 مطوشه نار. الزمالك لو خدهم الثلاث ماتشات دول بنسبه 80% هياخد الدوري، وانا اهو وانت اهو. ف كان النهارده كده حاجه بسيطه كده عن الزمالك، اللي هو عامل زي ما انا قلت كده ضد الطبيعه وضد المنطق وضد كل حاجه. وان شاء الله النهارده المصري ربنا يوفقه ان شاء الله النهارده، ونكسب مودرن. شكرا لكم. ما تنسوش يا جماعه العباده في شهر رمضان، شهر رمضان العباده فيه نمره 1. اشكركم شكرا جزيلا، وما تنسوش الكرة مع الازوري هتكون جميله وبيور. السلام عليكم.